ولكن هادشي كله السي فخير وما بغيتيش تجاوبنا. مال امين الرباطي معاكم؟ واش هادشي كله غير كيحلم به؟ انا peut-être، لا peut-être التصريحات الخطيره. لا بلاتي، انا peut-être que le fait انه ما يبقاش مع ال groupe خلاته انه ولات سخط. علاش؟ parce que y a une Coupe du Monde، كل واحد تيحلم يلعب une Coupe du Monde، y a une Champions League et cetera. donc كان امور صعيبة وكان ضغط خارج الفريق عليه هو، انهم واحد الوقت راه كانوا باغيين يجيو لل terrain على قبله، وغنبداو نطيحوا في الرواح ولا غنبداو نسمو. donc هضرنا مع الناس، قلنا شوف، حميو votre équipe، حميو l'équipe ديالكم دابا pour que باش تلحق les objectifs ديالهم، ومن بعد y a autre chose. لو بقى ما غادي يخليش، انا كنقول لك ما غادي يخليش الجمهور لا يتدرب. علاش؟ علاش؟ على ذاك الامور اللي وقعت نهار الجيش، ما سمحوش انه يتلاح، ما سمحوش انه بعض الحركات دارت اللي خلاتهم انهم الان غاضبين على داك الشيء. donc لا، ماشي في مصلحته وماشي في مصلحة الرجاء باش يبقاو مجموعين. انت قررتي انه ما يبقاش؟ قررنا لا، l'équipe راه ما كاينش فيها واحد اللي كيقرر. Nous avons un entraîneur، un staff technique اللي كنخدموا collégialement، nous avons مكتب وكنداولوا الامور وكنهضروا على امور عاد كناخذوا قرار. ماشي كنتلاقاو في feu rouge، كنهبط الجاج، السلام عليكم، السلام، يمشي فلان، يبقى فلان، نلعبوا ولا ما نلعبوش. c'est pas ça، c'est un travail اللي كنديروه وكنشوفوا اولا مصلحة الرجاء، ومصلحه الرجاء داخله فيها ان اللي كيدعم وكيدفع الرجاء باش تكون كبيرة هو جمهورها. donc جمهور ديال الرجاء شوية لا. النائب العام غنطرح السؤال ديالك سيد القاضي بطريقة اخرى: واش كاين البيع والشراء في البطولة ديال المغرب ولا ما كاينش؟ جاوبنا اليوم الجمعه. والله ما عندي، بالله العلي العظيم ما عندي شي حجه ولا شي حاجه، والله تنهضر معاك فيها. انا غنهضر على راسي، ملي الله بديت في التدريب باقي كندرب فروق صغرى، وجاو ناس اتصلوا بيا على بازمو، قلت لهم وحده في جوج، يا اما غتمشيو تلعبوا الكره وسيروا، وهذاك الوسيط تيسيروا قولوا للناس لعبوا الكره باش ما نكونوش غدرناهم، يكونوا في اخبارهم شي راه بينا ما غادي يكون تلاعب ولا شي حاجة. deux الا ما درتيش يمكن نلحقوا للبوليس. اذا كاين البيع والشراء. trois fois وقعت ليا، je ne vais pas parler احتراما les clubs، parce que ال club عنده جمهور، الا غلط واحد من مسؤولين ولا سمو c'est son problème. هادشي في الدرجة الاولى وفي القسم الاول. هذه انا كنقول لك في الدرجة الاولى، انا j'ai travaillé دائما في الدرجة الاولى. لا اله الا الله. je n'ai jamais travaillé في الدرجه، شوف فين ما مشيتي وكاينه في l'Europe اللي واحد المستوى كبير، غنتقادو حنا مع ال football italien. ما تما اللي حصل كيود. انت في الرجاء تقدر تكون. تما لك خرج شي لعيبي وقال بحال الهضرة، اسمح لي يا سيد القاضي، بحال اللي قال الرباطي راه جوفونتوس هبطات لل deuxième série في الطاليان. وما لا دابا لا دابا لا دابا la justice suit son cours. يعني القضية كاينه. لا justice suit son cours، حنا ما نقدروش نهضروا دابا ملي لحقات الامور للمحكمة، حتى واحد فينا ما عنده بقى عنده الحق يهضر في ال dossier، parce que ال dossier كله عند المحكمه. الا كاينين دلائل واسمو الامور تاخذ اتجاه، الا ما كاينش دلائل غتاخذ امور اتجاه اخر. donc ما نقدوش نهضروا في امور اللي وصلت للمحكمة. حنا même au niveau ديال المكتب بركنا ولا مع ال staff ولا مع اللاعبين، حتى واحد ما يبقى يهضر على هذا الموضوع du moment que وصل قضاء للمحكمة. امين الرباطي قال عليك نكار الخير، بلا ما هادشي ما فكي ما عنده علاقة بالمحكمه. je laisse، كنخلي الناس يحكموا. انا هضرت معاك ونخلي الناس اللي في الرجاء واللي متبعين الرجاء هما اللي يحكموا. علاقتك بالمكتب كلها طيبة زوينة ولا كاين شوية اللي ما حاملكش، اللي كيتسناك في الدورة، اللي قاني ليك؟ ما غادي تسناني، ما نتسنى انا suis très clair، انا suis très clair. الى الامور ما كتبقاش غادا في اتجاه صحيح وفي اتجاه داكشي اللي خططنا ليه، ما غنتسناش انا شي واحد. انا الاول كنهز شكارتي كنمشي بحالي. دابا شحال هز شكارتك؟ شحال كاين النسبة هذا العام ملي هاد البديه شوية في شكال؟ ما مخوفش انا على فريق، وعارف اللاعبين اللي عندي، وعارف الفريق كي داير، وعارف جمهوره اللي وراه فين غادي يدفع به، فما عنديش تخوف بتاتا. على ذكر الجمهور، ملي كتكون في ال terrain لاعب السي فخير كتسمع يمكن شي هضره ما كتقلقش؟ والله ما كنسمعها. ما كتسمعش كاع اش كيقول. لا، علاش قلت لك قبيلة انت رجعتي لي الهضره. قلت لك ملي كنطلع ما كانش عيني كاع في ال public، لا ملي كنكون داخل لا كنكون خارج. كندخل je me concentre، كنركز beaucoup plus على ال rectangle. قلت لك قبيلة vert، soit يكونوا 60000 ولا 3 ولا 15. الا مشيتي تا ودنك طلعت، وكنقولها تلعبها، الا ودنك طلعت les tribunes، tu es déconcentré، وليتي برا. علاش؟ اللاعبين ملي كيكونوا يلعبوا بعض الخطرات يقول لك لا راه كيغوتوا عيروني واسمو. قلت ليه ودنك اللي مشات تما وجابت لك l'information خايبه، كتاثر عليك انت اللي غتكون خايب. Concentre-toi sur le jeu، laisse les gens، ومن بعد ملي تسالي 90 دقيقة ديالك غادي يحكموا عليك ديك الساعه. mais الا مشيتي tu es déconcentré. هزك. ما كتسمعش، ولكن ربما شتي هكا لافته مكتوب فيها ولد الدار ما كيعرفش الخزين. هذه والله انا نحلف لك بالله، والله ما شفتها حتى قالوا لي. ولكن شفتها. كنقول لك لا، قالوا لي والله ما شفتها والله. حيت خرجت في الجورنال. غير بلاتي انا نجاوبك على هذا، على ولد الدار ما تعرفش.